منيرة مصباح شاعرة وكاتبة، وسوف أقرأ بعض القصائد من ديوان كعاشق يلم جناحي للجنة الشعر في المجلس الأعلى للثقافة في القاهرة. قصيدة الأولى روح، سأجمعها كمداد لتنسكب كنزف الحرف روحي على بياض الورق. الأشواق تهيم بقلبي وما من مرسى، النجوم يعذبها تأمل الغيم واجتياح المطر. كلما عانقت يد القدر وجهي سافر الوقت في كمال الوجد، وأنا أبحث عن دهشة تجول بمكان مر به زمان. قصيدة الثانية أكسجين. لا تريد أن ترسم بالمطر وردة على زجاج نافذتها الضبابي، لا تريد أن تسمع صمته الباهت في شتاءاتها الباردة، لا تريد أن ترتب أيامه مع عمرها على شعاع الشمس، لا تريد أن تبقى خيالا يتبع خطوه المفتوح على أبواب القلب. تريده، تريد البقاء في صوته، في وجده، في جموح كلامه، حضورا دائما كحضور الأكسجين في ماء الكون. عطر. صمت عطرها معلق على زاوية الهواء، قلبها سائل على هاوية الأمل، يترقب رعاية روحك لتفتح الياسمين على حافة عمرها لإشراق وسفور في عينيها. وأنت، أنت حلم يأتيها بقرابين الليل، فيتسع وجع الانتظار ربيعا وحنينا، ليبقى قليل من أحرف الكلام، قليل من نقط الدمع، قليل من مطر الشتاء، قليل من سحب الصيف تسافر في رفة شال. قدر. ثمة مساءات تعبر فيها إلى الجهة الأخرى، تدخل عميقا في غيابهم، لعله مثلها ينتظر وحده الغياب حين تكتمل مراسم الحنين الممتد بينهما. لا يبقى في ديوان عينيها أي حرف وسط، لا تستطيع إرجاعه إلى قواميسها، إنه خوف في أسرار كتبها، فكرة مستعصية على مدى النسيان. كانت 10 سنوات كافية لتطير دون أجنحة، تلملم بها روحها من مدن ممزقة، وهو الذي لا تغيب عينه عن ذكرها في دروب الشوق. كانت تغتال قلبه كل يوم وسادة الأمل. ودت. تاقت لشيء يشبهها أهدأ من هدوئها ومن صمت أواصم مدنها ومن عصف رياحها، لترتب حروفها على مقاس عينيه. ودت، ودت لو تغيب في عقله، لترتب حروفها على مقاس عينيه. ودت، ودت لو تغيب في عقله، يقرأ أفكارها بأسئلة عكسية تشبه منطقها، كي تصبح خيالات طيفها إشراق ربيع وانهيال كواكب. ودت لو يخترع لها كتبا تقرأها من صوته، من خطوط عينيه، من مزيج فصول يحولها باقات ورد في عالم موسوم بوريد غدها. ودت لو تنسى كل شيء في كوكب من نثار الحرائق، كل شيء، كل شيء. ودت. غورنيكا. لأنفاس صوتها ألم دافئ في صقيع قلبه، في بريق عينيها ابتهالات تناغي الحنين، تكتب على بياض الورق 1000 حكاية في نقية،
بأبجدية تداعب نبض التاريخ بجنون الحاضر. هجرات هجرات وأنات تتوالى بين الأنقاض في مدن هائمة بالكوابيس. يكتمل الواقع مشهدا حديثا في لوحة الجرنكا بقتل أطفال ضاق بهم عالم الألوان، عالم الحنان، عالم الإنسان. يوما انكسر البحر ومال الموج للون الأحمر، سجدت الشمس في ظلمة الليل الطويل ومالت للغروب في محراب السماء. غربة هي وهذا الليل تتوسد بعض الحروف. لم تدري أن الحروف سبقتها إليه، أن شهقة الحنين في عينيها أوجعت دموعها وأوجعت المطر، أن هذا الصمت في دموعها خيمة انتظاره، هو سماؤها الملبدة في سكن غربتها. آه لو كان بإمكانها أن تغلق معاقل آلامها، لو ترمي همها في أعماق بحارها، لو تصمت صوت